صباح الكرة بتتعلى راسية، محاولة عراقية، تسديدة، امان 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 امان. يحضر للمرة الثانية من امام العراق المحاولة، تسديد الكرة الماضية. شوف التصدي لتسديدة جاءت بهذه الصورة من جانب امين، امين سدد. الكل يترقب، صافرة تأتي، كرة عالية بل ذلك راسية، جلال حسن ينقذ العراق. شوف الراسية، خطيرة كانت، لكن جلال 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 جلال. محاولة عالية رأسية بعد ذلك هي الأخرى أبعدت مرة أخرى. لا تزال محاولة للعراق، لمسة ونظرة وكرة رأسية. هذا عراقي أحبه كلش، هذا عراقي أحبه هواية. من الغالي شتريد أطلب منه ونسوي لك، وكورة لليمن الآن، لكن القرار بوجود راية، القرار بوجود راية. المحاولة الآن تعود، النقلة بعد ذلك يبدو أن أمير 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 جاء لأرضية الملعب، لكن هنا لدينا كرة يمنية خطيرة خطيرة. الله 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 الله، جول! البديل أحمد ماهر، لكن يبدو أن هنالك قرار، يبدو أن هنالك من أمر تسلل في اللقطة الماضية لأحمد ماهر، تسلل يبقى. حسين علي مرر كرته في اليمين، عيني على كرة بهذه الصورة وكرة واصلة، عيني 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 عيني، أمجد عطوان يأتي بالثاني للعراق، يأتي بالثاني للعراق. حياك بابا حياك أمجد عطوان، لكن شوف الكرة من حسين علي، جاء للتو ليضع هدفا للعراق. أمجد عطوان، أمان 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 للدور الثاني. يصل العراق، يصل العراق. أمجد عطوان يأتي بالثاني للمنتخب العراقي، تعتلي الأعلام العراق. يتأهب أيمن حسين، وين ثاني؟ الثالث للعراق، أيمن حسين يأتي بثالث الأهداف ويذهب بالعراق إلى الصدارة، إلى الدور القادم. هيا بنا إلى الدور النصف النهائي، هيا بنا إلى الدور. هذا الأداء، هذه الطابة، هذه الطابة عيني، هذه الطابة عيني. شوفها لما تلعب، شوفها لما تلعب، شوفها لما تلعب. هذه الطابة عيني، هذه الطابة يابا، هذه الطابة عيني، هذه الطابة يابا على أصول. أمجد عطوان، شوف أمجد، شوف أمجد، شوف أمجد، شوف العراق، شوف العراق، شوف الجمال، شوف الخيال، شيء. خيال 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 يا عراق، هدف خامس. شوف أمجد، تقدم، مر، توغل، وبعد ذلك أسكنها حسين علي. شوف أمجد، شوف حسين، هدف خامس للعراق. ما كل هذا الجمال؟